كتفكر بزاف وراه دايرة بحال البالون. شو كي دايرة؟ ناضيه محطوطة في بلاصة مزيانه، هتجي فيها شي قذفه رائعة. لوح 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 لوح، اليمين حتى حد ما كاين، حتى اليسار ما كاين حتى حد، مابقاش تفكر. الو صاحبي ضرب ضرب، ضرب صاحبي، ضرب ضرب ضرب، ما تخليهاش تما. لوح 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 لوح، اوي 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 اوي. ناري مشيت فيها. دابا مزيان غادي ندابزو، دابا غادي السلام ندابزو. عليكم. وعليكم السلام. علاش لحتي ديك القرعة جاتني في راسي؟ انا ما قصدتش، كنتي غير تلعب. ولكن اخويا راه رمي الازبال حاجة خايبة وتقدر تاذي الناس. انا عارف هادشي، ولكن شي حاجة في راسي قالت لي ضربها. شوف اخويا، هادوك غير وساوس ديال الشيطان تنتغلبوا عليها بذكر الله. لا اسكت، اسكت. قل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وذكر الله باش الافكار الشيطانية تمشي منك. وكلما حسيتي براسك غادي دير شي عمل سيء اذكر الله وتعوذ به من الشيطان الرجيم، وغادي تكون لاباس عليك وبخير. بصح انا ماشي من الاخلاق ديالي نرمي الازبال، هذا عمل قبيح ومن عمل الشيطان. تتقول لي ماما ديما باللي النظافة من الايمان، وباللي ذكر الله تيحمي من الوساوس ديالو. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا. شكرا اخويا. ايوا دابا يلا نمشيو نجمعوا الازبال باش نكونوا قدوة الاصدقاء ديالنا.